السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا التمرين الثاني في الدرس ديال تفاعلات حمض القاعدة. إذا نقراو النص ديال التمرين. On dispose d'une solution aqueuse d'acide propanoïque C2H5CO2H de concentration molaire C et de volume V. La mesure de pH de la solution donne la valeur de pH égale à 2,9. Première question, écrire l'équation modélisant la réaction de l'acide propanoïque avec l'eau. إذن السؤال الأول تيقول لنا خصنا نكتبوا l'équation de la réaction de l'acide propanoïque avec l'eau. إذن أول حاجة غنديروها غنمشيو أنا حطيت لكم هنا دو طابلو دافونسمون. إذا في السؤال أنت غادي تحطيهم غير معادلات التفاعل، ولكن أنت عندك في الورقة ديال الوسخ ديالك خصك ضروري دير الجدول الوصفي اللي كما قلنا دائما في الدرس. اول حاجه خصك ديرها هو دير الجدول الوصفي، حيت اذا درتي الطابلو دافونسمون ديالك غادي يسهل عليك انك تجاوب على الاسئله. اذا اول حاجه غادي نديروها هو اننا غنحطوا ليكواسيون دو لا رياكسيون. اشنو عندنا التفاعل ديال C2H5 CO2H غيتفاعل لنا مع H2O. عندنا طبيعة الحركة وعندنا أكاز غيتفاعل لنا مع H2O ليكيد غيعطينا C2H5 CO2- أكاز H3O+. أكاز. إذن هذه هي معادلة التفاعل. إذا نعمروا الجدول ديالنا. عندنا الإطار إنيسيال عندنا سي فوا في، لو كيكون عندنا اونيك سي كيكون عندنا وفير. إذا في الإطار إنيسيال كيكون عندنا لا كونسنتراسيون دو أو بيان لا كونتيتي دو ماتيير ديال C2H5 CO2- H3O+ 0. في الإطار انترميديير عندنا سي في موان إكس، عندنا هنا إكس وعندنا إكس. في الإطار فينال غيكون عندنا سي في موان إكس فينال. هنا غتكون عندنا إكس فينال، هنا غتكون عندنا إكس فينال. Deuxième question, exprimez le pH de la solution en fonction du pKa du couple C2H5CO2H, C2H5CO2- et de la concentration des deux espèces chimiques C2H5CO2H et C2H5CO2- en solution. إذا ركزوا معايا مزيان في هذا السؤال هذا. واحد الحاجة بغيت نقولها هي أنه ديما فاش كيقول لك حدد لي بي اش اون فونكسيون دو بي كا ا، اول حاجه خصك تحلك على بالك هو لا كونستون داسيديتي. ديما كنطلقوا من لا كونستون داسيديتي، حيت لا كونستون داسيديتي هي اللي غتعطينا بي كا ا وهي اللي غتعطينا البي اش. اذا اول حاجه هي لا كونستون داسيديتي. اش كتقول لنا لا كونستون داسيديتي كا ا؟ هي لا كونسونطراسيون دو لا باز. ديما هادي كنعاودوها في اي تمرين حيت خصكم تشدوها مزيان. sur la concentration de l'acide fois la concentration de H3O+. هادشي كامل اليكيليبر. هنا اليكيليبر وهنا اليكيليبر. إذا اشنو هما الكوبل اسيد باز اللي عندنا حنا؟ عندنا C2H5 CO2H ها هما هنا في ليكسبرسيون ديال ليكواسيون دو رياكسيون، وعندنا C2H5 CO2-. إذا شنو هو لا باز عندنا هنا؟ هو C2H5 CO2- sur C2H5 CO2H مضروبة في لا كونسونطراسيون دو H3O+. دونك إذا ملي كنحددو لا كونستون داسيديتي أول حاجة غنديروها هي نخرجو H3O+. دونك إلا خرجنا لا كونسونطراسيون دو H3O+، شحال غتعطينا؟ H3O+ كيعطينا دونك هادي غنرجعوها للجهة الأخرى غتولي الفوق، و C2H5 CO2- غنهبطوها لتحت وغتولي عندنا هي C2H5 CO2H à l'équilibre sur C2H5 CO2- à l'équilibre نضرب في كا مزيان. دونك حتى لهنا راه مزيان. إذا فاش وصلنا هنا
اشنو غادي نتفكروا؟ غنتفكروا واحد العلاقات درناهم في الدرس. شنو هما هاد العلاقات هادو؟ هما بي اش ايكال موان لوغ دو اش 3 او بلس، وعندنا بي كا ايكال موان لوغ دو كا. دونك هادو عندنا جوج علاقات في الكل. هاد جوج علاقات دونك حنا باش نوصلو لهاد جوج علاقات شنو غنديرو؟ دونك خاصنا ندخلو في هاد ليكسبريسيون هادا، خاصنا ندخلو بلوغ. دونك خاصنا نضربو هادشي كامل في موان لوغ. دونك اش غتولي عندنا؟ غتولي عندنا موان لوغ، ها هي موان لوغ ديال اش؟ ديال اش 3 بلس شحال كتساوي؟ كتساوي موان لوغ ديال C2 H5 CO2H à l'équilibre, à l'équilibre sur C2 H5 CO2 ونضربوه في كا. دونك حنا دابا لقينا هاد ليكسبريسيون هذا. اذا غنديرو واحد الغابيل، نرجعو شويه ديال الماط. اشنو عندنا؟ الا عندك اللوغ دو اكس مضروب في ايكغيك شحال كتساوي؟ هي اللوغ دو اكس، لوغ دو اكس زائد لوغ دو ايكغيك. مزيان. دونك الا عندنا موان لوغ دو اكس فوا ايكغيك هي موان لوغ دو اكس موان لوغ دو ايكغيك. دونك هاد العلاقه هادي اللي لقيناها هنا ماتيماتيكمون هي اللي غادي نخدمو هنا الفوق. دونك اش غيولي عندنا؟ غتولي عندنا موان لوغ دو اش 3 او بلس à l'équilibre يساوي لنا موان لوغ دو C2 H5 CO2H سور، هنا عندنا واحد ليكيليبر نسينا هنا، سور C2 H5 CO2 moins à l'équilibre moins log de K. دونك هنا لقينا موان لوغ دو كا. اذا اشنو كنلاحظوا عندنا موان لوغ دو اش 3 بلس. اشنا هي موان لوغ دو اش 3 بلس؟ هي البي اش. شفتوها؟ اذا هذه هي بي اش. دونك اش غتعطينا؟ وعندنا موان لوغ دو كا هي بي كا. دونك اش غنلاحظوا؟ غتكون عندنا واحد ليكسبريسيون هو بي اش. دونك غنعوضوا اش 3 بلس بالبي اش كتساوي KA ou bien PKA moins log de C2 H5 CO2H sur C2 H5 CO2 aqueuse ou bien équilibre. Donc اشنو غنديرو الا قلبنا هاد لو رابور هاد لو رابور الا قلبناه؟ دونك طلعنا سي دو اش 5 سي او دو موان الفوق. اش غتولي هاد السين هاد الموان هذا غتولي بلس. اذا غنحصلو على واحد ليكسبريسيون ديال بي اش ايكال بي كا بلس لوغ دو سي دو اش 5 سي او دو موان سور سي دو اش 5 سي او دو اش. Donc, il y a l'expression de pH en fonction de pKa et les espèces. Troisième question. Montrez que le taux d'avancement final de la réaction s'écrit sous la forme taux égal à 1 sur 1 plus 10 à la puissance pKa moins pH. باش نجاوبوا على هاد الكيستيون اول حاجه خصنا نديروها هو نحطوا ليكسبريسيون دو طو. شحال كتساوي طو؟ طو هي اكس فينال توجور اكس فينال سور اكس ماكس. مزيان. دونك فاش كنحددو ليكسبريسيون اول حاجه غنديروها هو نحددو اكس فينال ونحددو اكس ماكس. دونك نبداو باكس فينال. شحال كتساوي اكس فينال؟ دونك من خلال الطابلو دافونسمون هي لا كونتيتي دو اش 3 او بلس ديما كنحسبوها من اش 3 او بلس à l'équilibre
اللي هي la concentration de H3O+ à l'équilibre fois le volume. Donc احنا حددنا X final X max. فين غنحددو X max؟ من لو رياكتيف ليميتونت، يعني المتفاعل الوحيد. بما ان الماء عندنا وفير، دونك لو رياكتيف ليميتونت هو C2H5 CO2H. اذا اليطا ماكسيمال شنو غيكون عندنا؟ C فوا V ناقص X max كتساوي 0. دونك لا كونتيتي دو ماتيير ديال C2H5 CO2H كتساوي 0. اذا غتكون عندنا C فوا V ناقص X max égale à 0. Donc X max égale C fois V. Donc احنا حددنا دابا X final و X max. غنجيو غنعوضوهم في اكسبريسيون دوطو. دونك الا عوضناهم اش غنلاحظو؟ غنلقاو طو égale H3O+ à l'équilibre fois V sur C fois V. إذا عندنا هنا غنسامبليفيو ب V، كنكون عندنا H مشينا في مع V غتبقى هنا H3O+ à l'équilibre sur C. إذا حنا شنو بغينا نحددو طو en fonction de pKa et pH. دونك شنو غنديرو؟ أول حاجة خصنا نفكرو فيها هو السؤال الثاني. السؤال الثاني شنو عندنا في السؤال الثاني؟ عندنا واحد العلاقة في السؤال الثاني. شنو هي؟ عندنا pH égale à pKa plus log de C2H5CO2- sur C2H5CO2H. هادشي à l'équilibre، هادشي à l'équilibre. دونك هنا فين غنخرجو هاديك pKa و pH. إذا اشنو غنخرجو؟ أول حاجة غنخرجوها هو هاد لو غابور هذا. هاد لو غابور اللي عندنا هنا ديال لي دو كونسونطراسيون غادي نخرجوهم. واش غيعطيونا؟ غيعطيونا لوغ دونك بي اش، غنرجعو بي كا الجهه الاخرى غتولي عندنا بي اش موان بي كا كتعطينا لوغ دو سي 2 اش 5 سي او 2 موان سور سي 2 اش 5 سي او 2 اش. دونك ردوا معايا البال مزيان لهاد الحساب هذا. الا بغينا هاد لو رابور هذا خصنا نتخلصوا من هاد اللوغاريتم هذا. اش غتولي عندنا؟ غتولي عندنا سي 2 اش 5 سي او 2 موان à l'équilibre sur C2H5 CO2H à l'équilibre. شحال كتساوي؟ هي 10 أس PH ناقص PK. إذا احنا لقينا واحد ليكسبريسيون آخر ديال لو رابور. دونك من بعد شنو غنديرو؟ غنمشيو نحددو ليكسبريسيون دو C2H5 CO2 موان و ليكسبريسيون ديال C2H5 CO2H à l'équilibre. إذا شنو غنديرو؟ غنرجعو للطابلو دافونسمون. إذا شنو كنلقاو؟ من خلال لو طابلو دافونسمون كنلقاو بأن لا كونسونطراسيون دو C2H5CO2- كتساوي لا كونسونطراسيون دو H3O+. أول حاجة بعدا حيت كنعرفو بأن إكس فينال هي H3O+ فوا لو فوليوم، وهذه هي C2H5CO2- فوا لو فوليوم. إذا سامبليفينا بلو فوليوم غنلقاو بأن H3O+ كتساوي C2H5CO2- à l'équilibre. هادشي كامل à l'équilibre. دونك حنا لقينا بعدا الاولاني اللي هو ليكسبريسيون ديال C2H5CO2-. ابخي فاش كنلقاو C2H5CO2- غنمشيو نحددو C2H5CO2H à l'équilibre. اذا فاش كنجيو هنا à l'équilibre شنو كنلقاو؟ لا كونسونطرا بيان لا كونتيتي دو ماتيير ديال C2H5CO2H هي اللي كتساوي لنا هادشي كامل اللي هنا. يعني غنلقاو بأن N de C2H5CO2H à l'équilibre هي اللي كتساوي C fois V ناقص X فينال. إذا N de C2H5CO2H شنو هي؟ هي لا كونسونطراسيون ديال C2H5CO2H فوا لو فوليوم كيساوي C fois V ناقص X فينال. دونك هاد في هادي غنرجعوها للجهة الأخرى. دونك هاد في
غنديوها للجهة الأخرى. اش غتولي؟ تولي عندنا C2H5 CO2H à l'équilibre كيساوي C fois V ناقص X فينال sur V. إذا هادي إذا نشرناها اش غتعطينا؟ غتعطينا هي C fois V sur V ناقص X فينال sur V. غنسامبليفيو بهادي غتخرج لينا C ناقص X فينال sur V. اشنا هي هاد ليكسبرسيون هذا؟ شنو هو هذا؟ هذا هو لا كونسونطراسيون دو H3O+. دونك هو هذا شتي خرجناها من هاد X فينال كتساوي H3O+ فوا V. إذا إلا عوضناها بلا كونسونطراسيون دو H3O+, شنو غنلقاو؟ غنلقاو بأن C2H5 CO2H à l'équilibre كيساوي C ناقص H3O+. Donc راح لقينا اكسبريسيون دو C2H5 CO2H. ابخي فاش كنلقاو هاد ليكسبريسيون كنجيو نعوضوه في هاد لو رابور هذا، كنعوضوه في هاد لو رابور. اش غيعطينا الا عوضنا؟ غنجيو نعوضوه في لو رابور ديالنا، غنهبطو نعوضوه في هاد العلاقه هادي نسميوها اطوال، نعتبروها هاد العلاقه هو اطوال. دونك الا عوضنا اون رومبلاس، ندير اون رومبلاس دون ليطوال، ها هي اطوال ديالنا. اشنو غنلقاو؟ غنلقاو بان دونك عندنا C2H5 CO2 ما قلنا هي لا كونسونطراسيون دو H3O+. ها هي الإكليبر. دونك راه درنا الفوق، دابا هادي غنعوضوها هنا. وهنا C2H5 CO2H الإكليبر هي C موان H3O+، اللي هي C موان H3O+. الإكليبر شحال كتساوي هادي؟ كتساوي 10 أس بي اش ناقص بي كا. دونك حنا شنو غنحددو هنا؟ غنحددو السي. دونك خصنا نخرجو هنا دابا السي، حيت عندنا طو كتساوي لا كونسونطراسيون دو H3O+ سور سي. دونك حنا هنا غادي نخرجو دابا السي. دونك اول حاجه غنديروها هي نخرجو السي. دونك غادي نطلعو، ها هو غنجيو لهنا. شنو غنلقاو؟ غنلقاو H3O+، H3O+, H3O+, sur C ناقص H3O+, كيعطينا 10 أس بي اش ناقص بي كا. دونك إلا رجعنا هاد لابارتي هادي، إلا رجعنا هاد الجهة الأخرى، أشنو غتولي لنا؟ غتولي عندنا H3O+ كتساوي 10 أس بي اش ناقص بي كا عامل للسي ناقص H3O+. هادشي كامل اليكيليبر، حنا نسينا اليكيليبر. إذا نشرنا هادي اش غتعطينا؟ هي 10 أس بي اش ناقص بي كا فوا سي ناقص 10 أس بي اش ناقص بي كا فوا H3O+. La concentration de H3O+, هادشي كامل كيعطينا H3O+ à l'équilibre. دونك من بعد شنو غنديرو؟ غادي نرجعو هاد لابارتي هادي للجهة الأخرى. دونك هنا غادي نرجعوها للجهة الأخرى. اش غتولي عندنا؟ H3O+، à l'équilibre زائد 10 أس بي اش ناقص بي كا فوا H3O+، à l'équilibre شحال كتساوي؟ 10 أس بي اش ناقص بي كا فوا سي. إذا إلا وصلنا هنا اشنو غنديرو من بعد؟ غادي نخرجو السي. إذا السي شحال غتساوي؟ إلا رجعنا هاد 10 أس بي اش ناقص بي كا للجهة الأخرى، السي غتساوي لينا لا كونسونطراسيون دو H3O+ à l'équilibre زائد la concentration de H3O+ fois 10 أس بي اش ناقص بي كا مقسومة على 10 أس بي اش ناقص بي كا. إذا من بعد شنو غنديرو؟ غادي نعملو
اش 3 او بلس غنلقاو بان اش 3 او بلس هنا عندنا هنا وعندنا هنا غنعملو بها. اش غطلع لينا سي كيساوي اش 3 او بلس عامل 1 زائد 10 أس بي اش ناقص بي كا بي كا مقسومة على 10 أس بي اش ناقص بي كا. دونك هادي اش غتعطينا؟ هادي سي كتساوي اش 3 بلس عامل، هادي غتعطينا هي 1 على 10 أس بي اش ناقص بي كا زائد 1، حيت 10 أس بي اش ناقص بي كا مقسوم على 10 أس بي اش ناقص بي كا هي 1. دونك فاش كنوصلو هنا اشنو كنديرو؟ دونك هنا إلا طلعنا بي اش ناقص بي كا للفوق، 10 أس بي اش ناقص بي كا غتكون 10 أس ناقص بي اش زائد بي كا. دونك غتعطينا سي كتساوي اش 3 او بلس 1 سور او بيان غنطلعو هادي الفوق غتولي 10 أس ناقص بي اش غندخلو ناقص زائد بي كا زائد 1. دونك هادي إلا قلبناها اش غتولي؟ هادي إلا قلبناها غتولي بي كا ناقص بي اش صافي. دونك إلا وصلنا هنا غتكون عندنا سي إيكال اش 3 او بلس، عندنا هنا سي إيكال اش 3 او بلس عامل ب 10 أس بي كا موان بي اش زائد 1. تخي بيان حنا وصلنا ليكسبرسيون ديال سي. دونك حنا وصلنا ليكسبرسيون ديال سي. فاش كنوصلو ليكسبرسيون ديال سي كيبقى لينا نمشيو نعوضو في طو. شحال كتساوي طو؟ هي اش 3 بلس سور سي، اش 3 بلس سور سي. دونك عندنا اش 3 بلس ليكيليبر، هنا كامل عندنا هنا ليكيليبر عندنا هنا ليكيليبر عندنا هنا ليكيليبر. دونك هي اش 3 بلس ليكيليبر سور اش 3 بلس عامل 10 أس بي كا موان بي اش زائد 1. دونك اشنو غنديرو؟ غنسامبليفيو ب اش 3 بلس، غتبقى لينا العلاقة ديالنا اللي هي طو، ها هي اللي هي طو إيكال 1 سور. دونك هادي إلا قلبناهم راه بحال بحال غتكون 1 بلس 10 أس بي كا ناقص بي اش. إذا حنا لقينا ليكسبرسيون دو طو اون فونكسيون دو بي كا اي بي اش. غنكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.